سلام سلام، مرحبا بكم معايا في مطبخ الوصفات. كما راكم تشوفوا في بداية الفيديو، اليوم جبت لكم طبق خفيف ظريف بالخف توجدوه، ما يديش الوقت بزاف وما فيهش مكونات بزاف. اليوم راح نديرو معاكم جناحتين تاع ال dinde مع البطاطا في ال four. كما راكم تشوفوا عندي جناح تاع ال dinde هنايا يجي كبير ما شاء الله. غسلته في الاول بالماء والخل، غسلته مليح مليح، ونجي ندير له هنايا la vinaigrette تاعو ولا التتبيله كما نقولوا. ندير مغرف صغيرة تاع راس الحانوت، مغرف صغيرة فلفل اسود، مغرف صغيرة زنجبيل، ونفس المغرف نديرها توابل الدجاج، وندير مغرف صغيرة la moutarde، ونجيب الزيت هنايا ندير واحد ربع مغارف هكذاك، وما ننساوش الملح باه يجينا بنين، والعصره تاع الليم اللي هو القارص يعتبر مادة حامضه يعطيه بنه لهذاك ال dinde تاعنا. هنايا بعد ما درت هذوك les épices كاع نخلطهم مليح مليح مع هذاك اللحم باه يشرب لي هذيك التتبيله. هنايا كنت نسيت الثوم، ومن بعد راح نعاود نوريها لكم، نتوما ديروها في الاول ما تنسوهاش كيما انا. درت واحد ربع سنات تاع ثوم نرابيهم، الثوم يعطيلو بنه بزاف شابه، ما تنساوهش نتوما ديروه في الاول. انا حتى نعاود نخلط هذاك اللحم تاع ال dinde تاعي مع هذاك الثوم وهذوك les épices باه يتشرب هذيك البنه. كما راكم تشوفوا ساهل، ما فيش بزاف صوالح وما يديكمش كاع الوقت. هنا بعد ما خلطته نغطيه papier cellophane ولا حاجة اللي عندكم، وندخلوه للفريجيدير على الاقل واحد الساعة كيما هكا يشرب هذيك les épices وكاع. وهنا نجيبو نستفوه في ال plat تاعي اللي راح نطيبوه فيه. وهنا عندي البطاطا، درت واحد 3 حبات كبار قطعتهم كيما راكم تشوفوا بالطول، وتكون البطاطا تاعي مقطعه خشينه كما تعرفوا في ال four بالخف الطيب وتذوب البطاطا. نديرها في هذيك التتبيله اللي بقات لي، وكنت درت لها شوية تاع ملح باه ما تجيني صامطه، ونستفها في ال plat، وندير شوية تاع ما برك، واحد ربع كاس تاع ما ماشي بزاف. ونجيب هنايا ال papier cuisson، كنت شمختو باه يتغطى لي مليح وما يتنحاليش في ال plat. نغطي مليح هذيك اللحم مع هذيك البطاطا، ونجيب الالومنيوم ونغطيه مليح هذاك ال plat. وهنا نكون مسخنه ال four تاعي وندخلها طيب. كي نشوفها طاب مليح هذاك اللحم تاع ال dinde، كما تعرفوا البطاطا بالخف الطيب، نحي هذا الالومنيوم papier cuisson ونخليه يدي هذيك التحميره الشابة. وهنا خلاص الطبق تاعي راه واجد، شوفوا كي جا ما شاء الله، دا تحميره بزاف شابه، وتجي فيها هذيك الصوص تجي بزاف بنينه. والبطاطا شوفوا على قلت لكم قطعوها خشينه تحافظ على اللون على الشكل تاعها عفوا. شوفوا كي جات ما شاء الله. هنا كان سخون بزاف ما قدرتش نتوشيه بيدي، وريتكم غير شوية هكا، بصح شوفوا الفشيطه كيف راهي تدخل فيه، راهو طايب زبدة. الى عجبكم الطبق تاع اليوم ما تنساونيش بال j'aime، اشتراك في القناة وتبارطاجوا الفيديو. سلام.